Salam alaikum, Azul Filawen, Matahalid, bonjour les amis, bonjour aux abonnés et bonjour aux personnes de passage qui regardent cette petite vidéo. J'espère que tout le monde va bien, j'espère que Rabbi Yajib al-Khair l'bladna Inch'Allah. Le sujet d'aujourd'hui, un sujet قديم شوية qui concerne notre pays, اللي هضرت عليه أنا déjà, ألا وهو يعني le déplacement تاع الجالية تاعنا في الخارج ou la mission ou qu'est-ce que l'Algérie attend de sa diaspora. C'est-à-dire الجزائر واش تستنى من الجالية تاعها، واش الجالية تقدر تجيب للبلاد، والسوجي يعني l'éternel sujet touristique يعني الجزائر والتوريزم، كيفاش نقدروا نديماريو التوريزم فاسيلمون par le biais تاع يعني notre diaspora. بالجاليه تاعنا نقدروا نديماريو اون اكتيفيتي كيما يقول لكم تاع السياحه relativement facilement. خاوتي relativement facilement ça marche. قبل ما نطرق للسوجي هذا نعاود نولي للرئيس تاعنا عبد المجيد تبون. عبد المجيد تبون الرئيس الجزائري، donc il est encore en soins à l'étranger، ماشي en soins، les soins sont finis. Les soins sont finis. كاع les sources اللي راهي يعني متطلعه وتهضر ويعني كاع si vous voulez les sources fiables moins fiables كاع راهم يهضروا قال لك بلي les soins sont finis. D'accord. Vu son âge ou vu que c'est un très très grand fumeur, forcément l'impact le Covid-19 sur son corps est plus importante qu'un jeune. هادشي معروف. على بالنا بلي كوفيد 19 يخلي تأثيرات وينتج تأثيرات كبيرة على لي كور تاع لي بيرسون زاجي كي سون اجي، بالاخص لي بيرسون يعني اريسك اللي عندهم باغ اكزومبل المشكل تاع التدخين. داكور خاوتي، هادشي معروف. دونك الرئيس تاعنا تبون حتى لو 10 jusqu'au 10 à minuit au niveau constitutionnel, c'est-à-dire دستوريا من حقه يمرض ومن حقه يداوي ومن حقه يديسباري. Quand je dis disparaît, ça veut dire il disparaît des écrans radars, des médias. بصح en réalité كاين des hauts cadres في la présidence، كاين des hauts cadres في les institutions algériennes اللي يخدموا. Ou depuis sa sortie de l'hôpital allemand, bon الصحة تاعو بالك ما تسمحلوش كما يقول لكم il se déplace aisément, mais ولكن ils l'ont consulté par rapport à beaucoup de sujets. قال لهم هذه oui هذه non واشياء من هذا القبيل. Ça marche. Donc خاوتي حتى ل 10 jusqu'au 10 décembre à minuit دستوريا من حقه. كيما نتايا خدام من حقك تمرض ومن حقك tu te pointes pas sur ton lieu de travail. Ça dépend des pays. كاين des pays c'est une journée, كاين des pays 3 jours وكاين des pays un mois. من حقك شهر تمرض، شهر tu justifies بلي راك مريض، لو بوست تاعك يقعد فاكون ما يروبلاسيوك ما حاجه واحده اخرى. يسو ديميرد. هذا القانون يحمي العمال ويحمي الاشخاص لي بيرسون لوندا كيما نتايا وانايا، ويحمي الرؤساء في الجزائر عنده شهر من حقه شهر يديسباري، يمرض ويداوي ويقعد في السبيطار وما يبوجيش. هذه دستوريا. au-delà du 10 c'est autre chose. au-delà du 10 إذا ما جاش تبون au-delà du 10 ودابخي certaines sources اللي راهم يقولوا باللي لازم له نقاهه تاع 6 mois تاع 4 mois، donc ما يقدرش il peut pas occuper ses fonctions. À ce moment-là نجوزو l'article 102 كما درنا مع بن صالح وبوتفليقه ونديروا انتخابات. ça marche. الجزائر لا تنتهي بذهاب الرجال. l'Algérie ne disparaît pas ou n'est pas finie avec le départ des hommes. c'est-à-dire un homme يروح يجوا 20 من اللور. d'accord. un homme يروح يجوا 20. بومدين مؤسس الجزائر الحديثة ومات il a été remplacé و l'Algérie يعني كيما يقول لكم tient encore le coup et la route الحمد لله. d'accord. Donc تبون انا j'aimerais bien شخصيا
ان شاء الله ياخذ المهام تاعو. دوك نستناو حتى لو 10 لو سسبانس. على بالكم كما يقول لكم ليطا الجيريا يحب السسبانس واشياء من هذا القبيل. بالك لو 9 لو 10 يخرج قال فوالا البريزيدون راهو يديروا لنا اون فوتو في البيرو تاعو ويربروني خدمته لو بلو نورمال دو موند ونساندوه. داكور يا با دو بروبليم ا سو نيفو. Au-delà du 10 c'est autre chose. تفعيل الدستور. داكور هذيك au niveau constitutionnel. C'est-à-dire ما راهوش خارج على القانون. Ne vous a pas bafoué. Il ne vous a pas écrasé. Ça marche. ما تسمعوش الابواق هذوما وهاد الناس راهم يقولوا لكم وي ومنا تبون au-delà du 10 ما يجيش. فوالا تفعيل الدستور. كاين دستور في الجزائر كاين قانون. Il y a des institutions qui tiennent la route. وà ce moment-là هاد الناس اللي راهم contre تبون contre tout ويتنحاو كاع ils se lèvent الصباح و ils vont vers les urnes ils votent pour qui ils veulent. ولا يطبعوا ناس جدد vers الساحه السياسيه. هذا ما كان. داكو خوتي. دونك هاد السوجي نعاود نولي له بالتدقيق dans une vidéo ultérieure. Ça marche. بالك غدوه ولا غير غدوه ان شاء الله. نعاود نولي للسوجي تاع الدياسبورا تاعنا الجاليه الجزائريه في الخارج. انا اللي جو في بارتي دو سيت دياسبورا عندها اكثر من 25 سنه. انايا شخصيا العلاقه تاعي مع القنصليات الجزائريه جو بو مو بيرميتر نهضر ونقدر نكون كيما يقول لكم كوم جو بو اناليزي سو سوجي جو بو مو بيرميتر. وعلاه؟ باسكو شفت قنصليات الجزائريه في 3 بلدان اوروبيه. في 3 بلدان اوروبيه كاين دي ديفيرونس بين هاد 3 قنصليات وكاين دي سيميليتود. وفي هاد 3 بلدان بالضبط شفت قنصليات دون ديفيرونت فيل et différentes régions ou même des fois différentes fédérations, c'est-à-dire des régions fédérales. Donc عندي القابليه وعندي la possibilité نقدر نقول لكم وي effectivement il y a ça qui va ça qui va pas. ماشي كإنسان طاح في باري مثلا وضرب كاع حياته في باري ميم اذا ضرب 40 ولا 50 سنه يعرف القنصليات تاع باري يعرف تاع بوبيني ولي كونسولات هذوك باريزيان يقول لك il a une certaine image du consulat de Bobigny وتبان له باللي سي جينيراليزي. داكور يعني عندي هاد لا بوسيبيليتي دو بارلي دو سو سوجي. خوتي يعني العلاقه تاع الشعب الجزائري الجاليه والقنصليات تاعو يسو كونتون يعني وشنو هو العلاقه؟ العلاقه نهار اللي تروح دير الكارت كونسولير ولا شونجمون دادريس ولا شونجمون دو سيتواسيون ولا يعني دي ديكلاراسيون تو ديكلار وين راك ساكن ولا بدلت ادريسه ولا بدلت ديبارتمون ولا بدلت بلاد. داكور تو دوموند ترانسفير دو طون دوسي كونسولير ولا تروح تعاود الباسبور ولا تعاود لا كارت كونسولير ولا تعاود لا كارت ديدونتيتي ولا دير ديميناجمون دون سارتان كا. هذا ما كان. سيتادير العلاقه بين القنصليه والجاليه سي اون ريلاسيون ادمينستراتيف بوان بار. ما تتخطاش وما تتحداش هاد كما يقول لكم النطاق هذا. اداره وخلاص. سي اون ادمينستراسيون. شغل بلديه. شتو بلديه في البلاد اون ميري مي تجبد داك دو نيسونس منا دير تجبد فيش فاميليال تجبد مانيش عارف انايا كوارط que tu utilises pour tes démarches administratives. هذا ما كان. C'est-à-dire pour moi القنصليات الجزائريه في الخارج اداره سي اون ادمينستراسيون الجيريان باش تجبد كوارط ويعطوا كوارط. هذا ما كان. هذه العلاقه تاعك معهم. alors que normalement قنصليه la mission تاعها première c'est كيما يقول لكم de créer un lien économique, de créer un lien, de permettre يعني هذاك le lien, le cordon ombilical هذاك ne soit pas rompu. ما يقعد ما تكوبيش ما توليش مقطوع من الشجره كي تروح تجيب بلاد واحده اخرى. تقعد لك le lien هذاك administratif, un lien économique, un lien culturel. لولادك سو كاين الناس ils ont perdu le fil. Voilà, parce qu'il n'y a pas d'activité culturelle organisée par les consulats.
tu gardes un lien qui met comme dans tous les domaines, dans tous les domaines. Un lien scientifique, un lien qui met comme technologique pour les gens qui peuvent يجيبوا qui met comme des plus, une valeur ajoutée. للجزائر حنايا القنصليه تاعنا الرابور تاع الجيريان كونسولا سي كو ادمينستراتيف تروح تجبد الورق يعطيك ورقه ميرسي السلام عليكم تجي خارج دير لاشين تيكي هذا ما كان سي اون كيما يقول لكم سي اون اوزين ا غاز سي اون اوزين ا غرات بابي داكور والمهمه تاع القنصليه هي قلت لكم لو ليان هذا ميم ان ليان استخباراتي سيتاجي يستعملوا الجاليه بور se renseigner sur certains sujets ou certaines choses. هذه تصرف العالم بأسره. على بالكم قلت لكم أنا déjà les consuls c'est des espions agréés وعندهم أوراق اعتماد. هذه معروفة عالميا. ما نعاودش نولي لو سوجي هذا درت لكم فيديو قديمة expliqué لكم la réelle mission d'un consulat ou d'un consul. D'accord? C'est-à-dire de garder un lien مع الوطن تاعك indéfectible, c'est-à-dire normalement minimum مرة في العام هذه أضعف الإيمان تكون كاينة une activité ولا علاقة ولا حاجة اللي تتطلب منك تروح obligatoirement للكونسولا ماشي غير للكوارط pour t'inscrire sur une liste pour كيما يقول لكم t'inscrire dans une association et inscrire tes enfants dans des activités culturelles وأشياء من هذا القبيل. حنا مالوغوزمون القنصليه تاعنا كوارط 60 يورو تامبر دف طاك كاشي هاك باسبور اطلع بروميير ايطاج دف طاك هاك كاشي هاك باسبور هذا ما كان شغل استيريكس ولا شفاو هذيك تاع استيريكس واوبيليكس بيرو او في نيميرو 5 ا دروات لا 5e ا غوش و 3e ايطاج من بعد تطلع البيرو مغلوق يقول لك صبر راحوا يفطروا يعاودوا يوليو سيتادير اداره وان بيروقراطيه ثقيله بيروقراطيه ثقيله وهذا سي ان مال ناسيونال مالوغوزمون و دوتون بلوس سو كو سيتادير تبان لك باللي كي لحقت نتايا شغل راك في بنكه ولا راك في ما راكش في قنصليه سي ان ليان كولتورال يا خوت سي ان ليان كولتورال سيتادير خدمتها تنقي ودير ان فيفيي وتتريي الجزائريين والجاليه. قال واش عندنا بوتونسيال في هذه المنطقه في هذا الديبارتمون قال عندنا جماعه كبيره تاعنا اللي سون سبيسياليزي مثلا في الباتيمون هنايا يديروا اشياء وين تخدموا يعني تخيي سي كان لو دير فير دي فيفيي اي دي ليست تخيي نوتر بوتونسيال اللي هو الجاليه. قال عندنا في الديبارتمون هذا بوكو دونيفرسيتير و دونسينيون في لي زونيفرسيتي قال دير ليستا. قال عندنا ديبارتمون هذايا يلي فور مثلا فلايرو ماشي عارف انايا فلايرو سباسيال قال عندنا بزاف جزائريين يخدموا في الدومين تاع لايرو سباسيال قال دير لنا ليستا واشياء من هذا القبيل. سيتادير دير منا يلقاو روحهم داروا ان كارني دادريس شباب و pour permettre de maintenir le carnet d'adresse هذا tu le maintiens avec des activités culturelles des activités كيما يقول لكم éducatif les enfants. عندنا وعلاه نقول لكم هذا الشيء قلت لكم انا ولاد شفاو فيما يخص فرنسا وسويسرا مثلا عندنا دي بيان ايموبيليي نتاع الحكومه الجزائريه مغلوقين في فرنسا واقيل الله اعلم يونا بلوس دو 100 فيرمي مغالقين ماشي يحلوهم غير بور الفوت غالقين كاع دي فيلا ودي شاطو مغلوقين دي مانوار مغلوقين. وعلى هذوك لي مانوار ما نعطيوهمش دي اسوسياسيون الجيريان ا بوت نون لوكراتيف يديروا فيهم دي زاكتيفيتي لولادهم. سادير الاطفال تاع الجاليه كي يلحق لهذاك الشاطو ولا هذاك المانوار يشوف العلم تاع الجزائر واقف يقولوا له هذا سي ان تيريتوار الجيريان نو زابارتيان. دير لهم ان بوتي موزي دير لهم دي زاكتيفيتي مانيش عارف انايا تاع الارتيزانا للدراري باش يقارديو هذاك لو ليان هذاك الشعور يقارديوه ملموس ماشي غير تيوري وهضره ولا لو ليان تاع لا بوي ولا بلاج والبالون. دوك هاد لي ليو هادو بو لي زوتيليزي. تقدر القنصليه ديكلاريهم ا بوت نون لوكراتيف وتعطيهم دي اسوسياسيون في اوروبا ما يخلصوا اوكين شارج. سادي هادوك لي شارج اللي رانا نخلصوهم على لو شاطو دو جولون مثلا في قدام مارسي
70,000 euro annuels. لو كان نديروا نعطيوها لون اسوسياسيون ولا دي اسوسياسيون الجيريان يديروا دي زاكتيفيتي يولي لو ليو هذاك اكزونيري دو شارج خاوتي. Il y a beaucoup de choses à faire. C'est-à-dire القنصليه تاعنا يقدروا يغارديو ان ليان او دولا دو ليان تاع راك وارد تجيب باسبور ما تجيبش باسبور سا مارش. ونقدروا ميم يعني بهذا لو ترافاي هذا ريفيي ان سونتيمون كيما يقول لكم باتريوت للجيل الثاني الجيل الثالث الجيل الرابع. تو ريفي سا في بليزير. انا الجيريا يلحق قال هذا الشاطو هذا تاع من تاعنا وي تاعنا قال ديروا اون بونكارت على لونطري غير يدخل قال من الشعب والى الشعب قال رزق الشعب سي افو برونيزون سوان دو سو ليو. يدخل يلقى دي زاتوليي بور لي زونفون يلقى دي كولوني دو فاكونس ولا دي شوز كيما يقول لكم اللي يصراو بوندون لي فاكونس سكولير للدراري. يلقى باغ اكزومبل اون اسوسياسيون اللي باغ اكزومبل في لي شونج تاع لي سكوت في هذاك لوندروا. يلقى اون اسوسياسيون كي اورغانيز دي فواياج اورغانيزي للسود الجيريان ا دي بري تري يعني بريفيرونسيال تنسيقا مع القنصليات. يا انورميمون دو شوز ريلاتيفمون فاسيل ا فير. البنيان كاين لي ليو عندنا والدراهم كاين والجاليه اي كابابل دو ميتر لا مي على بوش. الجاليه اي كابابل دو ميتر لا مي على بوش سادير ميم القنصليه ما يزيدش عليها صدقوني. دوك المشكل توريستيك في بلادنا حنا نهضروا غير على لي كوشاج. انا سمعت المينيستر رزيق هذاك يهضر لا ديرنيير فوا الله اعلم يدار رزيق هذا ما خفتش نكذب يهضر قال لهم ويلي لي نو بوردولي والكوشاج. حنا بلادنا تاع تريكينغ حنا بلادنا نتاع فادغوي ماهيش توريزم فانيات ما راناش حنايا جربه لوتيل سابل ويا ريان افوار سيركولي يا ريان افوار. حنا بلادنا تاع تريكينغ بلادنا تاع ساكادو صباط تاع روندوني تريكينغ والجبال والمشي في الصحاري والكات وتروح البيفواك وهذا هو التوريزم بلادنا حنا نورمالمون. سي لو توريزم سوفاج بروش دو لا ناتور. كاين ان كرينو دون سو سونس. كاين بلدان كيما درك هذيك نعطي لكم اكزومبل لو تيبي الناس باش تروح تفيزيتي الهيمالايا وتشوف لاشين دو تيبي ولا البيرو بلدان من هذا القبيل عندهم لي زوتيل كيما في الاوروب ولا ما عندهمش ميم با لو نومبر دوتيل اللي كاين في الجزائر. بصح الناس علاه يروحوا باش يباتوا في القيطون. يسلاف لو ماتان يحل هذاك القيطون هذاك يشوف كيما يقول لكم لو لوفي دو سولي يشوف الجبال يشوف الخيرات اللي خلقهم ربي. سي ان توريزم بروش دو لا ناتور لو توريزم الجيريان. وعلى نكسروا يسالنا حنايا داخلينها وقاعدين غير في هذاك السوجي تاع وي لي كوشاج اون با اسي دو كوشاج. سمحنا للجزائر يجي ايماجينيفو بلاد كيما الجزائر قاره فيها 4 سيزون. عندنا الصحاري عندنا الجبال عندنا لي بلاج عندنا لي زون سومي ديزيرتيك لي زوازيس توارك عندنا كاع هذا البوتونسيال هذايا لي لاك سالي. والتوريست يجي الجزائر باش يرقد ما يرقدش توريست. نعطي لكم ليكزومبل تاع لو توريست المون مثلا اللي معروف عليه عالميا. الالماني تخليه يدخل غير بالموطو تاعو والساكادو تاعو خليه يدخل امن له الطريق وخليه يسيركولي ما يحوسش كاع على لوتيل. والله ما يحوس على لوتيل صدقوني يا خوتي ما يحوس على لوتيل. نحكي لكم دي زانيكدوت. نعرف انا دي زالمون اديبت دو لا موتو كل عام يسيون الماروك يسيون لا تونيزي ليجيبت يزون ما خلاو حتى بلاصه في العالم. كي يروحوا لي زوتيل على بالكم واش يديروا هذه صدقوا ولا تصدقوا يدخلوا لي غرو زوتيل باسكو يخافوا يباتوا برا باش تا با دروا تبات برا ابارت دون سيغتان زون اميناج. يروحوا لا ريسبسيون تاع لوتيل السلام عليكم سلام بونجور قال رانا حابين نباتوا يبدا يجبد لهم في نقولوا له ما نباتوش في لا شومبر عطينا لو تاريف تاع لي شومبر هنايا يقول لهم لا شومبر طون يقولوا له حنا حابين نباتوا في الغازون لهيه تحت الشجره هذيك سي بوسيبل اكوتي دو نو موتو. ينخلعوا قالوا لي دي فوا دي ايجيبشيان ولا دي تونيزيان سون شوكي. يقول لك كيفاش تخلص لا شومبر يقولوا انا ماذا بيا نبات بيفواك هنا نبات هنا في الغازون هذايا تحت النخل خليني نبات هنايا ما يحوش على الكوشاج. لو بليزير تاعو هو على العام راقد فوق لي بيدا وراقد فوق المطرح سايمونز والاشياء من هذا القبيل يحب يرقد معوج. تسالوا يا ان توريزم دو بيفواك et de trekking et de randonnée possible في
الجزائر نديماريو به على بالكم. tu demandes à un allemand ou un suisse توري له دي فوتو دير دي روبورتاج ولا تروح tu te présentes في لي صالون توري له الخيمه تاع توارق وتقول له تبات مع لي زون بلو تحت الخيمه وتاكل ماكلتهم بوندون اون سيمين ونديوك تشوف الطاسيلينا جاف على بالكم ينخلع قلبو يحبس. هذاك هو البليزير تاعو. ما تقولوش لوتيل 5 ايطوال يسون فو لوتيل 5 ايطوال. المعيشه تاعو هو في 5 ايطوال وليكيبمون والمطرح كونفورتابل. يفول بلو هما اللي يكون كيما يقول لكم ما عندوش حاجه يولي يحوس عليها. هما يفول هذا لو كوتي سوفاج لو كوتي كيما يقول لكم الناتور اي بروش دو لا ناتور. اون بو ابلي سا ميم توريزم فير كرينو جديد. وباش نقدروا نديروا هذا الشيء خاوتي سي كوا لا كونترانت. وشنو هي لا كونترانت الجيريا؟ الفيزا. حنا نهضروا على التوريزم ومازالنا بلادنا باش تدخلها بالفيزا. دونك واش تقدر دير خاوتي؟ ماشي واش تقدر دير، واش لازم دير الجزائر؟ تشوف سيغتان بيي ما نحلوش وما نحيوش الفيزا ا تو لي بيي. سيغتان بيي اللي عندنا بوتونسيال وعندهم هذوك لي بيي دي زاجونس ولا دي زورغانيزم قابلين يخدموا مع الجزائر. قال حنايا با بروبليم نخدموا معاكم et on peut vous assurer هاو le nombre de touristes annuel qu'on peut vous assurer. واش نديروا؟ نحيو الفيزا لهذيك البلاد. قال باغ اكزومبل الجاليه تاعها تاع هذه البلاد هذه تقدر تجي للجزائر سون فيزا بيان سور افيك ان فيزا كاشي à l'arrivée في l'aéroport. هذه حاجه باينه. هذه ماشي نخليوه يدخل سون كونترولي سون ايدونتيتي. قال يا با دو بروبليم نحيو لكم الفيزا بشرط تنحيو تعطيونا الفيشي تاعكم. صدير اذا الشخص هذا معروف باغ لا جوستيس ولا دار زبايل ما يدخلش با بروبليم. دير معاهم تبادلات سي دي زيشونج كيما يقول لكم ديبلوماتيك اونتر نو اي سي بيي لا. نديروا معاهم تبادلات خاوتي يعطيو لنا دي شوز نعطيو لهم حنا دي شوز اون كونتر بارتي. نحيو الفيزا بوندون ان موا. لو ريسورتيسون تاع بلادكم قال يقدر يجي الجزائري تجول بوندون ان موا. هذا ما كان. نديروا لهم دي سيركوي اشياء من هذا القبيل. دونك يا دو بوتونسيال بصح ا كونديسيون دونفي لي فيزا. انت كيفاش تطلب نتايا الاوروبي هذاك واش يحب باش يفواياجي؟ يحب يحكم الباسبور تاعو يروح سور اون بلاتفورم انترنت في دارو ولا يسو ديريج لايروبور ديريكتومون يشوف لا ديستيناسيون هذيك يريزيرفي بالتليفون ويركب. هذا واش يحب. ما يحبش تقول له انت تجيب دوسي وروح القنصليه ودوموندي فيزا. يقول لك نو ما يروحلكش. ils ont pas le temps. des fois les gens posent une semaine du samedi au dimanche ولا du dimanche au dimanche. القنصليات مغلوقين. يقول لك انا نروح القنصله حتى لا كابيتال وبالك بعيده بالك 100 كيلومتر دون سيغتان كان. يقول لك انا ما تساعدنيش ما نروحش. ليس تومبي جو بريفير الي اون تونيزي سي بلو سامبل. دونك المشكل تاع الفيزا هذا فو ليتودي بروفونديمون اي اكزونيري دو فيزا سيغتان بيي و سيغتان ناسيون اللي عندنا علاقات جيده معهم. ناخذوا ليكزومبل تاع اسبان ايطاليا سويسرا والمانيا نقدروها. والمانيا تبون تهلاو فيه جامي صرا لنا مشكل معاهم. قال نحلوا لي فيزا لي زالمون. حبيتوا تخليوها لي فرونسي خليوها الله يسهل عليكم. هذا المشكل الاول. المشكل الثاني الجاليه تاعنا. هذا المشكل تاع يفو اتر ابسوليومون روبارتير للكونسولا باش تعاود لاك دو نيسون وتعاود الكارت ديدونتيتي وتعاود منا تو لي 5 ans ولا تو لي جو سي با شحال. دونك دي فوا الناس يزيد عندهم مزيود جديد يزيد عندهم ان نوفوني لازم يديوها للكونسولا باش يزيدوا التصويره تاعو سور الباسبور ويديروا منا باش يقدروا يهبطوه للبلاد. يا دي جون نعرفهم صدقوني والله ما يروحوا. دونك دوكو هذاك لو بيبي باش يشوف سي غران بارون سا برون 5 ans. باسكو الناس تخدم ما عندهاش الوقت. المراه تخدم الراجل يخدم يبقى لهم غير الويكاند. وقتاش يديروا لي ديمارش ادمينستراتيف اون ساشون كو لي كونسولا سون فيرمي الويكاند. وقت الويكاند تاعو في الطريق واش يديروا؟ يقول يعجز يقول لك ما نروحش. دونك فو ابسوليومون ليتا الجيريان بور هذا لو بوتونسيال تاع لي توريست الجيريان او ميم كي سون 7 مليون في كندا في امريكا سورتو بالكندا انجلترا اوروبا والخليج. الجزائري اللي عايشين في الخليج عندنا جاليه كبيره بالبزاف. 7 ملايين جزائري برا. لو كانت 7 ملايين نحيو لهم يدخل غير بالكارت ديدونتيتي ونديروا لهم تسهيلات باش يبدل العمله. صديقي يبدل العمله في لايروبور ما يربحش اوطون كو سكوار وما يخسرش اوطون كو لا بونك. نلقاو دي لوفيي يا دين الله نلقاو دي لوفيي. قال ابارتيغ دو 1000 يورو تبدلها في الاخر تربح بالك تخسر 2000 دينار بارابور للسكوار. اقسم بالله غير يبدل في الايروبور ودراهمه وتضمنهم لهم ديكلاريين ويا با بروبليم.
la facilité de paiement par carte bancaire, il faut l'accentuer. قبل ما تهضر على le couchage, monsieur le ministre, قبل ما تهضر على le couchage ou le nombre de lits, dire le paiement en ligne, نحي الفيزا للجزائريين, نحي الفيزا pour certaines nations, ودقق على tourisme bivouac, le tourisme de trekking et le tourisme de randonnée plus proche de la nature et un tourisme vert. حنا بلادنا t'as pas besoin d'hôtel. تاسيني نجاف هو بروحو يفي تو بلاد وأوتيل وكل حاجة. En lui-même. Une cité troglodyte عندها 6000 سنة ولا 10000 كاين اللي يزيد حتى 10000 ans. كاين ناس تحلم تشوف هذا المضرب هذايا. Les salons internationaux de tourisme وعلاقات مع certains pays. Ça marche خاوتي. Donc j'espère que la vidéo هذه عجبتكم. À très bientôt والسلام عليكم.